أنا وطن وطن. يا هذا وطن وطن. يا عمري. وطن حبيبي. الو ماما. ايه الو ماما. شو حبيبي ليش عم يشارك من وراكي؟ هذا شكله وطن. هذا بالظاهر عم يبعت كاش. برافو عليك يا وطن. من وراكي لك وطن هذا. ماما حبيبي شو عم تبعت كاش على الرقم 1000 يا وطن؟ ايه. كم رسالة، كم رسالة بعت؟ من تليفون بابا ولا من تليفون ماما؟ من أي تليفون؟ من تليفوني. من تليفونه. من تليفونك عم تبعت؟ شو بدك تقول لها لماما يا وطن؟ أنا بحبك. يا روحي. وطن حبيبي وأنا بحبك كمان. وطن نلعبك هاللعبة، شوف قديش تربح معنا.